السلام عليكم ورحمة الله، معكم خوكم سفيان، تحييكم، أهلا وسهلا بكم. اليوم بغينا نشوفوا نهبطوا نشوفوا. كنا سمعنا في مناسبة واحد الخبر العام اللي فات على الصحراء المغربية، وقلنا أن الجزائر في ديك الأثناء كانت تبني يعني جدار رملي كبير على حول المخيمات. هذا الجدار الرملي الكبير يعني يحيط بكل المخيمات، يمنع الخروج والدخول إلا بالتأشيرة أو ما يسمى بجواز التنقل. ما كاينش يعني حرية التنقل في المخيمات، وكاين حصار على الناس اللي مش ما يهربوش من المغرب، بعدما يعني بزاف ديال الناس تمكنوا من الهروب والهرب الى المغرب. شوفوا هاد المنطقة هادي، المغرب هو هذا الان. هاد الصحراء الغربية ما تعقدكمش، لان كاين صحراء هنايا شرقية يسكن فوقها المواطنين المغاربة المحتجزين. هادو راه ماشي لاجئين الاخوان، ليسوا لاجئين، بل يقطنون فوق الاراضي المغربية. هادو راه ساكنين فوق الارض ديالهم، الناس ديال تيندوف، الناس ديال تيندوف راه ساكنين في الارض ديالهم. هادي راه ديالنا، هادي هادو هما تما خدامين لينا سالين حنا. يعني هنا ننزلو لتيندوف. تيندوف الاخوان المدينة هذه لا علاقة لها بالمخيمات وهذه وكذا، ما عندها علاقة بالمخيمات. هذه مدينة جزائرية ممنوعة على الصحراوي، رغم أنهم ساكنين غير في هاد البلايص هادو، ممنوع عليهم أنهم يدخلوا لهاد المدينة أو يسكنوا فيها أو يبنوا فيها أو ياخذوا طابق ولا يديروا منزل ديال طابقين أو يجيو يقروا ولادهم هنايا. ممنوعة. وما كاين مؤسسات، les collèges، السعد الحلاب، كاين فهمتي، كاين السوق الأسبوعي، ممنوع عليهم هادشي هذا، ما يدخلوش في هادشي هذا، ما يستغلوش المدينة، ممنوعة. الجزائر دارت لهم هنا الواد الحار، كتصيفطوا لهم جهة المخيمات. هنا بشي كتصيفط من الواد الحار هنا جهة المخيمات، غتشوف واحد المخيم هنا قريب لهاد الواد الحار هذا، التصفية ديال المياه وكتصيفط. هادي ما كانتش التصفية، يلاه داروها مع الطفرة النفطية. المهم نهبطوا للمخيمات اللي هي اللي بغينا نديرو عليها هاد الفيديو هذا. نهبطوا لها باش تشوفوا الجدار ديال خوتنا كيقول لك كيحبوا الصحراويين، الجزائر تحب الصحراويين. كاين شي واحد يحب الصحراويين يدير لهم هاد الحالة هادي بحال هكا. هما راه غتشوفوا المخيمات دابا، هذا مخيم، نوع من المخيمات كيبان من الفوق بحال يعني بحال شي قطعان ديال الماشية، ولكن هادي راه ساكنين بحال هكا، يعني قلالين، يعني 1 2 3 4، شحال يكونوا ساكنين؟ 5. الضربة في هادشي كامل ما يكون في واحد 2000 ولا واحد 3000 واحد ساكن في هاد المخيم هذا، مخيم السمارة. هاد المخيم هذا تشوفوا الإخوان وهو تنهبطوا له، يعني كاين هادشي هنايا ولا هو اللي كيبان فيه اللون الازرق. هادي واحد الهبة اسبانية وعطاوها لهم ديال الخيام الزرقاء، تقي من حرارة الشمس وهادشي. هبه اسبانية يعني مؤخرا خداوها قبل ما تسحب اسبانيا داكشي، يعني خيام زرقاء. في الاول كانت خيام يعني من بعد يعني 40 سنة يعني صافي تشركات داكشي، جابوا لهم هاد الخيامات الزرقاء. ولا كيبان هنا بحال عندهم المسبح، بحال عندهم هنايا عندهم la piscine، ولكن ما عندهم لا piscine لا والو، راه غير الفقر هنا والشجاعة ودفع النيف. المهم ديالنا شنو هو؟ هو ان لاحظوا معايا الان تم بناء هذا الجدار هذا، شفتوه؟ زيدوا نهبطوا له واحد شوية، جدار كبير هذا الاخوان، راه يتعدى الطول ديالو واحد 10 الامتار، هذا كبير هذا الجدار هذا. ها هو الجدار هنا كيجمعوا الرملة من القنت، مدفوعة بالجرافات، ممنوع عليك تخرج. هنا فين كاين البوليزاريو والقيادة، هنا مركز حدودي، هذا بحال مركز ديال المراقبة، ما تخرج من هذا الشارع هذا تيراقبوك هادو هنا، هما كاينين هنايا وكاينين هنايا، عاد يمكن لك تخرج انت كلاجئ هنا. ها هو السور راه يمتد غادي، السور طويل داير على المخيم كامل، شفتوه داير على المخيم كامل. هنا راه نعتذر لان Google Earth هنايا وقع على واحد المشكل في الصورة، ما تعطاش نظرا لكثرة الرمال ربما ولا شي حاجة بحال هكا، ها اللي صوروا فيه. هنا العجاج هنا كثير، هنا مساخط الوالدين دافعين كبير على المغرب. غنطلعوا الفوق باش نشوفوا الجدار. هنا راه ما بقاوش بزاف الشيء، الجدار تيبان هنا واحد شوية، هنا قلالين، هنا 1 2 3، بحال شي دوار في المغرب وصافي. تيقول لك راه الشعب صحراوي، الشعب صحراوي الله يهديكم، الشعب صحراوي فيه. ها هو الجدار ملي كيلتف الشيء يدور على المخيم، يلتف من هنايا، خلي لهم فين يبنيو، فهمتي، خلي فين يتكاثروا جوالدهم، خليهم المساحة هنا. ها الجدار كيبان لكم هنا مدفوع بالجرافات الاخوان، شفتوا؟ ها هو داير الجدار داير هنا. لا بغيتي تخرج عاوتاني خاصك تسلم على هادو تسلم على هاد الاخوان، تقول لهم انا غادي نضرب واحد الدويره هنا، نمشي كذا، غادي هنايا نجيب شوية الماء ولا هادي. مع المهم هنا ما كاينش الماء كاع، كيجيبوه غير بالسيتيرنات. هنايا ثاني تخرج خاصك تقول لي شكون انت، ها هما سامحين لك ملي تخرج، ملي بقى تدور تسركل لي من هنايا. هادو راه جبال الاخوان كبارين. ها هو دار الجدار، كيدور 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 كيدور. بناو عليهم جدار، ممنوع الهرب، ممنوع تمشي للمغرب، ممنوع تهرب تمشي تقرر المصير ديالك. هما كيطالبوا بتقرير المصير، هنا ممنوع تقرر المصير. هنا عندك مصير واحد هو انك تعيش الى الابد في المخيم ويتم دفنك في هذه المقابر الجماعية هنايا في هذه المقبرة هذه، صافي، وتموت تما، ما عندكش فين. هما هنا دفع الرملة من هاد la côté هذه باش كيبنيو الجدار هذا، كيبقى غادي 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 وكيتسد عليهم من هنايا، كيتسد على الاخوان ديالنا الصحراويين، الشعب النيف، على الهمه، الكرامه، لا يرضون كذا، تقرير المصير. وقرر المصير كتخطو والدين غير هنا، انت عايش في الدنيا. هنا ممنوع عليك تبني شي حاجة اخرى من غير خاصك تبني خيمة باش تبقى لاجئ، لانك لو درتي الدار تقدر تولي ساكن تما، ما تبقاش تحيد لهم من تما. خاصك تعيش في الخيمة 40 سنة بلا اي حاجة. حيدوا من هذا المخيم الاخوة، ربما يقول لك لا هذا المخيم كذا ما كان، حيدوا هذا نمشيو لمخيم اخر، غندوزو لمخيم اخر في نفس الطريق، كاين مخيم اخر في نفس الطريق. ها انتم غاديين، راه كيبانو هما من الفوق، راه محال تكتشفهم. ملي دخلتي لتندوف تبقى تقلب ما تلقاهمش، الا اللي عارف الوضعية ديالهم، عارف فين كاينين هاد المخيمات هادو، اللي عارف راه فهمتي كيمشي لهم direct. نتوما فهمتي كيبانو من السما، كدور هنا تلتف مفرقينهم. علاش بزاف ديال المخيمات؟ علاش الصحراويين ماشي نفس المخيم؟ حيت هنا حيت هما دايرين واحد ال système قبلي، système قبلي، كل قبيلة يعني شاده مخيم، يعني هنا ما متفاهمينش مع بعضياتهم، ولكن كيقولوا الشعب صحراوي، وانتم ما متفاهمينش في المخيم، ديروا غير واحد ونظموه مزيان. شو هذا كيدير هذا الاخوان؟ مشي شي زبالة هذه اللي شفتوها من الفضاء تسحبوها، زبالة ديال المديونه هذه، ماشي هي الزبالة هذه. هذا راه مخيم ساكنين فيه الناس وكذا، و40 سنة هما كيسكنوا هنايا، بحال داك العش ديال النحل ديال النمل بحال هكاك. شوف كيفاش ساكنين مساخط الوالدين. شوف القادة طبعا راه هما هادو القادة كيكونوا ساكنين هنايا، دوك الكبار ولا كيكون عندهم هنايا، وكتكون عندهم القضية جريدة وهذه وكذا. الباقي الشعب الصحراوي العظيم كيسكنوا هنايا. شتي تقدر لا تحطيتي هنا تبقى تالف واحد 15 يوم على الخيام، بحال تبقى تدور هنا تلقى خيمة زرقاء، تدور هنا تلقى خيمة زرقاء، بقيتي تالف هنايا ما تخرجش. شفتوا هذا المخيم ايضا تم دوروا عليه، دوروا ونركز عليه مزيان هذا، لانه غادي نوريكم مقارنة واحد الفيديو قديم كيف درتو. ها هو الصور منين بدا، شفتوه، نزيدو نهبطوا باش تشوفوا. ها هو الصور عاوتاني من ضرب عليهم، عندك حق تخرج من هنا، خصك تسلم عاوتاني على هادو، ضروري تسلم عليهم، تقول لهم فين غادي وهادي وكذا. ها هو غادي الصور من هنايا داير على المخيم كامل. ها تشوف شي الصور، ممنوع تخرج ايها الانفصالي من مكانك، بقى تما حتى نجيبو كنجيبو لك المساعدات، كول واشرب وهني الوقت، ما تخرج ما دير والو، ما دير صداع ما حتى حاجة، بقى تما فهمتي. اللعبة ديال التاسيس. ها تشوف ها هو المخيم كيبان لكم هادشي، شفتوه، يعني داير بهم الصور كاملين، يعني المخيم كله داير به الصور. غندوزو من جهة اخرى لان هذا من جهة اخرى عاوتاني صغرناه هنايا باش يبان لكم مزيان. جهة اخرى عاوتاني داير من هنايا كتشوفوه، هو هذا داير صور كبير داير على الانفصالي هنا، واش غادي داير من هنا. نعتذر على الصور عاوتاني ديال جوجل، راه كانت هنا شي عاصفة رمليه ولا شي حاجة باش تصوروا، كيضربوا مع عواصف رمليه يوميا، يعني بحال فهمتي. ها هو جاي من الصور عاوتاني من شتو جار من اللي دار من اللي هو تم جاي هنايا. ممنوع تخرج فهمتي، مسموحش بالخروج، مسموحش تقرر المصير ديالك تقول انا غنمشي ندور هنا، ما كاينش فهمتي. خصك تصريح وتخلي شي واحد من العائلة ديالك في المخيم، حيت الا ما رجعتيش غيشدوه. تخرج دير فهمتي، دير التهريب ولا كذا، ولكن ترجع. هاد الشيء الصور منين داير عاوتاني، ها هو داير على المخيمات. ممنوع عليك تخرج الاخ الصحراوي. شتاه الصور كبير دايرينه 10 امتار ديال العلو. ها هو هنايا عاوتاني، هنا ما كاين الخلا، مديرينهم باش ما يهربوش من الانفاق، وعارفين بغا يهربوا. لو كان حسن النية كانوا يديروها فهمتي، كل واحد. لو كانت كاين شي وحدين يقول لك لا راه جدار امني هذا، راه يعني يامنوا به المخيمات، يعني البوليزاريو ما قادرش يعني دير الامن انت ديال المخيم، ديال الجدار بقى غير غادي يعني ما عندهاش الناس كافيين باش تدور مع الحدود هنايا في هذا المخيم صغير، ما عندهاش الناس ديالهم اللي غديرهم في الامن يامنوه بلا ما دير الجدار. لا قالوا امني، ولكن هو جدار باش ما يهربوش الناس هذا. اما قصة الامني ماشي امني، اش امني؟ شنو كاين هنا امن؟ الجيش الشعبي الجزائري وحده، ما شنو غيوقع عليه؟ ها هانتوما الخوت محاصرين مساكن. ها هو دار هنايا، دار يلتف يلتف يلتف، الطريق الرئيسية ديال هذه اللي غادا. ها هو انا جاو تا لهنا. هنا طبعا هنايا الخرده العسكرية داكشي، هنا قاعدة زعما هذه المؤمنة داكشي، خرجوا هنا كيسهروا داكشي، قاعدة زعما ديال. ها هو دخل الباب ديالو، محاصرين الاخوت، محاصرين مساكن محتجزين. كان واحد الفيديو قديم هنايا ونخدموا لكم باش تشوفوه، قديم ما كانش هادشي هذا، كان لا صور لا والو. الشي هنا ما كان لا صور لا والو، هادشي كان لا صور هنا لا والو، حتى حاجة ما كانت، الصور ما كانش هنا، يلاه داروا عليهم مساكن. المهم هذا هو اللي بغيت نوصل لكم. عاشت دولة المغرب العظيم، عاش مع الشعب المغربي أيضا العظيم، صانع هذه البلاد هذه واللي كيحافظ عليها والأمن ديالها. هذا ما كان الإخوان، بغينا نشاركوكم هذه المعلومات هذه، بغينا ندير لكم في قلب الحدث. كاين مخيمات أخرين ما نطرقش لهم لأن أنا عندي blocage في القناة في اليوتيوب ما كيخلونيش ندير أكثر من 15 دقيقة. يعني هاد كاينين بزاف مخيمات هنايا. دابا نعطيكم فيديو اخر اللي كيوضح فين كاينين وكذا، وعدد السكان كاين عندي واجد، نعطيكم ال lien ديالو ان شاء الله. كنشكركم كاملين هنايا لتعميم الفائدة وباش تقدروا تعرفوا واش كيفاش تجاوبوا، تعرفوا كيفاش تهضروا مع الاخوان، تعرفوا معلومات الصحراء، لان ما كايناش في الاعلام العمومي، ما كايناش في فيسبوك. هذه يعني واحد المشاركة بسيطة من الاخ ليكم سفيان، بغى يشارككم الافكار ديالو، بغى نتبادلوا المعلومات مع بعضياتنا. السلام عليكم ورحمة الله. ما تنساوش ديما بقاو معنا في الصفحة، راه دائما كاين الجديد. وحنا الخدمة ديال الشعب المغربي، ما باغيين منكم، لا نريد منكم يعني لا جزاء ولا شكورا، غير الانسان يحضر ويتثقف، يعرف شي حاجة جديدة يديها معاه، وهذا هو الاهم. كنشكركم جميعا، تحية لكم.